ايه اللي حصل للفضة في 2025؟ فتحنا السنة عند 28 دولار و10 سنت الأونصة، وصلنا لغاية 83 دولار و90 سنت من حوالي يومين. دخلنا في نسبة 182% زيادة. الصين أصدرت قرار هتنفذه من 1 يناير 2026 إن هي هتقيد صادراتها إلى دول العالم من الفضة، وإن التصدير هيكون من خلال تراخيص حكومية فقط. ليه بقى الصين بتعمل كده؟ عشان تحمي الصناعة المحلية الصينية والأمن القومي في الصين بحسب المصادر الصينية. يعني عايزين يقول بدل ما نطلع فضة إلى دول العالم، نخلي الاول الفضه نغطي بيها احتياجاتنا وبعدين نشوف الفائض مننا ونصدره. ده طبعا هيأثر على الكميه المعروضه من الفضه في العالم. ليه؟ الصين تاني اكبر منتج في العالم للفضه. الصين بتنتج 13% من الانتاج العالمي للفضه. 70% من الفضه بيتم تكريرها وتظبيطها في الصين. علشان كده المعروض من الفضه هيقل جدا بدايه من اليوم الخميس 1 يناير 2026. هنتابع مع بعض. طبعا في نزله امبارح نزلنا لغايه حوالي 72 دولار وشويه. النهارده 30 ديسمبر 2025 الفضه شغاله من النطاق 71 دولار للأونصة. اعلى سعر جابته 75 دولار للأونصة. اللي معاه فضه ما بيبيعهاش في انتظار تداعيات القرار الصيني.